السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال يا رب. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد البيتزا اللي كتجي خفيفة وسهلة بزاف، يعني تقدري توجديها بأي حاجة عندك في الدار. غنحتاجو لها إن شاء الله على بركة الله. عندنا واحد 400 غرام ديال الطحين تاع الفرص، واحد 4 المعالق ديال زيت الزيتون، واحد شويه الملحه، معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، عندنا واحد نص معلقه ديال الزعتره، واحد 4 الفرماجات، داك 3 الفرماجات عفوا مثلثين. يمكن لك هاد العجينه تعجنها يا اما ما كاينش الفرماج تعجنها بحليب بودره او بياغورت مسوس اللي موجود عندك. يمكن لك دير، انا عندي الفرماج، دايره الفرماج، غادي نخلط هذاك الفرماج مزيان مع داك الدقيق حتى يندمجوا. يدخل هذاك الفرماج مع الدقيق. غنضيف هذوك 4 المعالق ديال زيت الزيتون، تا هما غنخلطهم. غندير المليحه قياس تاع الملحه ديالي تا هي حتى ندخل هذيك الملحه وداك والزيت في وسط من هذاك الدقيق. غنضيف الزعتر اللي عندي، زعتره رقيقه، معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، والماء ما بارد، كنعجنو بالماء بارد حيت الحال سخون اصلا. حتى تجمع لينا العجينه. كنديروا قياس الماء الكافي على حسب الطحين اللي عندك، يعني كاين الطحين اللي كيشرب، كاين الطحين اللي ما كيشربش، ما تحتاجوش الماء بزاف. العجينه تتكون طريه مقاصحه، ما مرخوفه بزاف باش ما تعذبناش، يعني العجينه تتكون طريه شويه. كنعجنوها كنجمعوها نخليوها ترتاح. كيف ما قلنا العجينه تتكون شويه طريه، غنغطيوها ترتاح، ندير لها بابي سيرفيزور، ونخليوها ترتاح واحد 10 دقائق بيد ما نوجدوا الصلصه اللي عندنا، ونوجدوا كذلك الحشوه اللي غنديروا ان شاء الله. نخليوها على جنب تنديروا. انا عندي واحد 2 مطيشات متوسطين وبصيله كذلك متوسطه، كنقردهم اطراف كبار وكنحطهم في واحد الكاسرونه، وكنزيد عليهم واحد نص كاس تاع الماء وشويه ديال الملحه، واحد 2 وريقات ديال الرند. غنديرهم فوق النار يطيبوا. باش من يطيبوا غنعاود نطحنهم ان شاء الله باش نكملوا لهم طريقه التحضير ديالهم. عندي واحد 2 بصلات طامه متوسطين هنا، درت واحد شويه ديال الزيت ودرتهم حتى بداو تيهبطوا. درت لهم شويه ديال البزار والمليحه. نزيدها واحد شويه ديال الزبده، معلقه صغيره، تشحر مزيان، يعني ما كنخليهاش تطيب تدبل بزاف، غير المهم تهبط بديك الحراره صافي. كنحس بها بالنار ولا ترطب شويه صافي كنحيدها من فوق النار. كما كنعرفوا البصله دغيا اصلا الا كانت مقطعه طويله دغيا كتهبط، ما كتشدش الوقت بزاف باش طيب، وحنا ما حاجتناش فيها طيبه بزاف. حنا كيف ما قلنا عندنا اليوم الغدا نديروه باش يعني ما عبرناش عليه، ما كثرناش علينا بزاف ديال الحوايج. عندي شويه ديال الدجاج، انا غندير هاد الدجاج، ما عنديش الطون، غندير شويه ديال الصدر ديال الدجاج. درت واحد معلقه صغيره ديال الزبده ومعلقه كبيره ديال زيت المائده في نفس المقله اللي انا طيبت فيها البصله. مقطعه طريفات ديال الدجاج غير كبار، ما مقطعهمش، قطعهم اطراف كبار. غنديرهم يتشحروا في وسط من هاد الزبده والزويته اللي درت. غينشفوا، غنعاود نهزهم ان شاء الله، نقطعهم رقاقين لان هكا غيعذبوني. قلت غنشفهم ملوني، نقليهم شويه عاد نهزهم نقطعهم. احيانا كنصور بوحدي فجاتني شويه تصوير معنفج. غندير واحد شويه ديال الملحه اللي ما دايرينش لهم توابل، تاع الملحه والبزار، واحد شويه ديال البزار. نشحرهم مزيان في هذيك الزبيده، نخليهم حتى تنشفوا. كنعاود نقلب مره اخرى في الجهه الاخرى. انا حاجتنا فيهم غير نشفوا شويه باش يجيونا ساهلين في التقراد، ملي نقطعهم غيجيوني ساهلين.
يعني ما عنديش باش نقطع باش نطحن الكفته نديرها كفته، يعني قردهم رقاقين وصافي. دابا بعد ما نشفنهم غادي نقطع رقيقه طريفات رقاق، تيجيو هكا ساهل منا كانوا خضرين كيجيو ساهلين في التقطاع. انا قردتهم باقيين سخونين، من الافضل انكم تخليهم تبردوا شويه على اتساع، يبردوا شويه عادي تقطعوا. انا زربانه وباغيه الغدا، اذا قردتها وهي سخون قردتهم سخانين هرجعهم تاني نفس المقله اللي انا شحرتهم فيها، وغنرجعهم تاني يطيبوا، لان كانوا باقيين خضرين. نرجعهم يطيبوا، تندوق لهم الملحه الا خاصها مليحه كنزيدهم، خاصهم شويه سميتو البزار كنزيدهم، ما الزيت والزبده غير داك القياس اللي درت في الاول راه كافي. يتشحروا مزيان يعني يطيبوا ويطيب الدجاج مزيان وغنحيدوه. هنا هذاك المطيشه والبصله انا زدت فيها ما درت شويه ديال القزبر تاع المعدنوس في الاول، زدتو ملي كان طيب ودرتها حتى بردات، غنطحنها في الخلاط وغنتلاقى معكم مره اخرى. هذا الدجاج بعد ما طيبناه هو كيجي فتي طايب زوين. هذا ديك المطيشه اللي طحناها والبصله درت فيها واحد شويه ديال الزعتر، نص معلقه صغيره، واحد معلقه كبيره ديال المطيشه ديال الحك، معلقه صغيره ديال الفلفله مطحونه، وغادي نزيد ليها شويه تاع الملحه. انا كنت دايره شويه ولكن لقيتها خاصها الملحه، زدت شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، وغنرجعها فوق البوطه فيها واحد شويه ديال الزيت، غادي نرجعها فوق البوطه تاع الثاني تشحر هذيك لاصوص مزيان وتعقد، ونعاودو نتلاقاو مره اخرى. هنا دغيا انا طايبه اصلا ما محتاجاش وقت طويل، يتعقد شي شويه يتخلطوا فيها دوك المكونات اللي درت، وغنحيدها ان شاء الله. هنا بارك عليها انني غادي نطفي عليها هذه العجينه ديالي بعد ما حيدتها من القصريه، غادي نحطها فوق الطاوله وغادي قسمتها على 3. انا جاتني كثيره غادي نحتفظ بواحد الطريف في الفريكو حتى المره اخرى نحتاجو، غادي نعاود نستعملو. نحتاج حاجتي في جوج كويرات غنخليهم يرتاحوا واحد شويه، وغندير الطحين باش ما تلصقش العجينه، وغادي نسرحها. انا كيعجبني نقرص العجينه غير بيديا هكا ديال البيتزا او شي حاجه، كيعجبني نقرصها بيديا. اللي غندو الدلاك غيدير الدلاك اللي يدير لنا، ما كتقادش ليا بالدلاك كتجي عوجه هكا. كيكون القياس ديال العجينه تاع الخبيزه اللي البيتزا اللي كان القياس ما تكونش غليظه بزاف، كنتكها بالفوشيط. يعني ما كنطيبوهاش هاديك كنصطيبها كندخلها الفران ديريكت، كندير لها كلشي، وكنديك اللي عندي انا كنقدي به. ما كنعبرش على راسي، درت لها ديك يعني عشقنا بيتزا خصنا نديروها ناكلوها والسلام. يعني ما خصنيش نبقى مكلفه على راسي باش غادي ندير اللهم باش ما كنقديو. غندير لها هذيك لاصوص العجينه، ندير لها القياس الكافي، ما نكثر ما نقلل القياس اللي غيغطي ليا العجينه. عندي ديك البصيله اللي شحرت بالزبده وزويته نسرحها. شوف الحشوه كتبقى على حسب كل واحد الذوق ديالو اشنو كيبغي يدير فيها. المهم انا داكشي اللي عندي، يعني ما برزتش راسي بشي حاجه. عندي الفلافل مقطعين هكا كنت دايرهم في الفريغو، غادي نرمي واحد شويه مقطعه مرقق نرميهم من الفوق واحد شويه. عندي داك الدجاج اللي صاوبت، اللي بغى يدير طون كيدير طون او كفته. انا عندي الدجاج درت قطيعات نتاع الدجاج. يعني انسان كيقضي باش ما يعني غداه او كاسكروت او شي كتقضي باش ما. عندي واحد شويه تاع الفرماج حتى هو احمر غنديرو من الفوق. داكشي اللي بقى عندي في الثلاجه هو اللي جبت درت شويه تاع الزيتون كحل، وغندخلوه ان شاء الله للفران. غنرافقوه بواحد العصير تاع السيترون والخوخ اللي كيجي في الحقيقه طلع منعش وغزال ما شاء الله. كنحتاجو ليه السيترون، كان عندي في المجمد، يعني قطعته طرف وتتحيد لي داك العظيمات ديالو انهم كيمرروا
مررنا العصير، يعني كنحيدو دوك العظام ديالو اللي تيكون فيه، قطعناه طرف طرف ودرناه درتو في الخلاط. غنكب عليه القياس ديال الماء عادي، وغادي نطحنوه حتى يتطحن لينا داك السيترون، كيطحن مزيان. انا نسيت البريز ما درتوش حتى هذاك، دورت ديريكت. كيتطحن لينا داك العصير ديالنا، داك السيترون ديالنا، كنهزوه كنديروا واحد الصفايه في شي بوله، شي زلافه ولا شي حاجه، كنصفيو داك السيترون، عاد كنرجعوه للخلاط مره اخرى. كنكون مقطعه داك الخوخ، حيت داك العظم ديالو، نضيف القياس ديال السكر. بالنسبه ليا انا كيعجبني العصير يكون حلو، يعني كل قياس ديال السكر ديالو. هذا كيكون الشكل ديال العصير ديالنا بعد ما كنوجدوه. هذه بيتزا ديالنا بعد ما جبدناها من الفران، كتكون يعني بسيطه جدا، ما كلفتش على راسي حتى شي حاجه. داكشي اللي عندي في الثلاجه هو اللي درت. كنتمنى الفيديو ديالنا اليوم ينال اعجابكم. ما تبخلوش علينا بالاشتراك ديالكم في القناه ديالنا، وبلي لايك وبالتعليقات ديالكم دائما زوينه. كنتمنوا دائما نكونوا خفاف ظرف على قلوبكم. يعني بسيطه جدا، يعني ما كنكلفش على راسي باي حاجه. الا بغيت ندير اي حاجه للغديره دغيا كنوجدو باي حاجه تتكون الانسان هو اللي يعرف كيفاش يمشي الامور ديالو. هذا العصير ديالنا اللي بعد ما كان تيوجد درناه في الثلاجه حتى برد، انه كيجي يا سلام منعش وزوين.